كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير وانتم عم تشوفوا فيديو اليوم. فان شاء الله يعجبكم الفيديو. لا تنسوا تعملوا لايك وشير واشتراك وتفعلوا زر الجرس، ولا تنسوا حساباتنا الانستغرام رح تكون بصندوق الوصف باول تعليق. بحبكم كثير، خليكم معنا. مثل ما شايفين اليوم اجينا نسبح، فشوفوا القعدات كثير حلوه وليكوا البحر. طبعا الجو كثير نار، فهلا رح ننحرق حرق بصراحه. بس شوفوا القعدات كثير حلوه. طبعا نحن استاجرنا قعده، اخذنا قعده يعني. شوفوا هالمنظر الفخم، شوفوا ما احلى. شوفوا المي، شوفوا المي كيف طالعه. طبعا في حاطين اغاني. شوفوا هاي الجهة الثانية طبعا. شوفوا بنت اخي طمرناها. تعال سطحي بيريد. شوفوها شو مبسوطة؟ مبسوطة؟ مبسوطة. مثل ما شايفين هذا المحل ببيع اغراض منزليه. بصراحه انا بحب هيك اتفرج على هيك شغلات. رح تستغربوا مني، بس بحب اتفرج عشان انه هيك لما رتب بيتي يكون مثلا رتبه باحلى شكل واحلى شيء يعني، واحلى اغراض. فشوفوا هي سودامات كتير حلوه، بس لو في منه ابيض كان احلى. هيك تنحط بنصفي قلب الصحون، والهي بعد الجلي. في هونيك اتوقع نفس الشيء، ما بعرف اذا هي نفس الشيء ولا هاي شيء ثاني، ما بعرف شو. لا هي هيك، هي للشامبوهات، هي للشامبوهات لهي الاشياء. لا في شغلات حلوه، في نفسها بيضة حبيتها. هون في مغاسل مناشر. هون هي لشو؟ هاي نفس الشيء، نفس هذيك، بس هاي بلاستيك. لسه في قسم طلع جواني. شوفوا لك هاي الطقومة. ليكوا هاي الطقم حلو والله، بس في اكيد احلى يعني لسه. مثل هيك شي سعره 450. ومثل هيك شي 250 هذا الطقم، وهذا 275. بس هدول احسن لانه ما بيخربوا. هذا الطقم 450، 24 قطعة. هلا هي لشو؟ شوف من اللي بنحط فيها بتعمل مع سعرها 50 ليرة. هاي فنجان يعني؟ لا ولا شو؟ هذا مثل صحن شوربه يعني. اوكي. بتحط هون مثلا. قد ايه هيك شي سعره؟
50. 50 ليرة الواحد. امم هاي 65. هاي نشوف قد هاي 70. ليكي هدول انا اللي حابة اجيبهم. قد سعرها هاي الوحدة؟ في من 80. وهي نفس الشيء السعر الكبيرة. اكبر وحده 80. اي هيك شيء قد سعره؟ 275. 275. في الوان ثانية لا وموديلات والله بس ثانية؟ هيك. ليكي هي امي الطقم اللي بيجي هاي كم قطعة؟ طقم شو بيقولوا لها هي؟ معالق وما معالق سكاكين كين. شو. قد سعره هيك شيء؟ والله حاليا ما في سعر. بال 1500 تقريبا. 1500 بس. كم قطعة؟ شي 75. 75 قطعة. هذا صندوق كامل. شايفة بس سكاكين ومعالق. لا ما هو الطوابع يمكن صح؟ في من تحت. معالق فيك كبار تفتح لنا بس وصغار نشوف من وكله. جوا؟ في إذا صغار. ممكن يعني. دام هيك أكثر من طبق معناته فيه. طبقين هن طبقين بيجوا سحاب. لا ليك ثلاثة حتى. لا اوكي. سحابات. معالق صغيرة. وتشوف الثالثة شو فيها؟ معالق هي الطبخ كفتير وهيك ومكاكيل. شغلات. نفس الموديل هذا وهذاك. يعني طقم كامل. لا مبين حلو. ما حاطين لسه تسعير. لا والله. مم. يعني بال 1500 تقريبا 1600 ليرة. شوف هدول 490 هون. هدول أحلى شيء مدلاف. لسه ما حلوين كمان بس كثير. إنه عليه ذهبي لو في ما بحب ذهبي انا. هدول حلوين لو فضي كمان بس اسود وفضي. هلا هذا الطقم قد سعره؟ 490. 490. 12 تبع؟ شوفوا هاي بتكون سلة غسيل وسلة الزبالة تبع التواليت واغراض التواليت يعني. بس كتير كتير حلوة عن جد. شوفوا في هذاك اللون كمان اسود. شوفوا الاسود. الاسود كتير حلو بصراحة. شوفوا هاي للبيبي اتوقع. لا في شغلات حلوة كتير هون. شوفوا هون هاي اللي بحطوا جهاز العروس اتوقع فيها يمكن. هاي هيك اتوقع هيك. وهي اغراض هذيك السودك مالتها. شوفوا هون في تخوته طبعا. في شغلات كتير كتير حلوة. شوفوا هذا ما أحلاه. شوفوا ما أحلاه. هذا بناتي أكتر بس كتير مصرصع. هون ملاحف. شايفين ما أحلاهن هاي الشغلات. هذا المحل فعليا فيه كل شيء. شوفوا هذا فيه للأطفال بس. أنا شفت واحد لإلي خرجي كبار. لا والله هذا خرجي كبار. شوفوا هاي براونس. شايفين؟ لا أول مرة بلاقي شوي واحد حلو. هذا شوي حلو بصراحة. شوفوا هدول ما أحلاهن للأطفال بس هدول كتير حلوين. هيك بتحطوهم بغرفة البيبي. هون في سجاد. في أشياء حلوة كتير. انتو فيكن تفصلوا على كيفكن إذا حابين كمان. تشوفوا القماش اللي بدكن إياه واللون اللي بدكن إياه تاخدوه. وهي ما أحلاها. هي أنا غرفتي هيك ما بتسع أكتر من هيك فهي حلوة لإلها. لا في شغلات عن جد واو. في شغلات كتير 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 حلوة. ف I love it عن جد حبيت كتير. شوفوا هاي المصاصات على شكل آلديك. شوفوا هون أشياء الشطي والمطي. Hadi işçilikler güzel bayan. Hadi işçilikler güzel bayan. Abla bir, abla bir, abla bir. Lazımsa yardımcı olalım. 8'den yürüyün babı. 8'den yürüyün babı. Silah.
شوفوا هون في تياب للأطفال. واي والله حلوة. هلا بس المهم القطعة تكون منيحة ومناسبة. كيف القطع الكبيرة بدك تقطعي شكل القطع وش مخبزين لا هي كل الالوان عندك هذا الذهب بيج دور عليهم العروض بس هذا اتصور صورة منه. يعني هذول راح نفتح محل جديد جبنا كمية منهم مشان كله عليه عرض. طب خذي واحدة من هدول عرفتي؟ حتى بشكل عرايسية بتلاقي لحالها مفردية حاطينها. بعرف. قطع واحدة اللي بدك اياها للطاولة مو هاي. وهلا طلبنا الاكل مثل ما شايفين من البرجر كينج. تخيلوا اجينا على تركيا عشان ناكل برجر كينج. شوفوا هاي محلات بدلات بس الكاميرا مهبشة يا الله من كتر الشو بالضغط. بس البدلات شي فخم على الاخر. لكو هاي بدلة خطبة، هاي بدلة عرس، هاي بدلة سهرة يعني، وهاي نفس الشي. هاي مسترة المحجبين يعني. وهون ليكو شوف لون في عندها تشكيلة واسعة بصراحة. هون في محل كمان فيه بدلات ايراز. ليكو هذا الموديل كتير دارج لانه بيجي كمامه من عند الايدين كمان حلو. هذا المحل طبعا كله شغلات سهرة مثل ما شايفين. استنوا تصفى الكاميرا. مثل ما شايفين هاي كلها شغلات سهرة، فساتين سهرة، اشياء كتير حلوة. طبعا بيجي من كل موديل فيه تقريبا كل الالوان مثل ما انتم شايفين. فيه كتير اشياء حلوة. شوفوا هون تمام على اللبس اكيد احلى. في كمان هون فساتين قصيرة. في هون مثل ما شايفين في هذا الفستان. هاي فساتين قصيرة. في هدول كمان كتير حلوين. في هيك اشياء كتير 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 حلوة ومرتبة. الواحد بيحتاج بده ينقي اذا عنده مناسبة. عن جد الالوان على الواقع كتير احلى، كتير اشيك. انا كتير بحب هيك الاشياء السادة او هيك مثلا. بس طبعا مو هذا اللون يعني الوان تانية. حاط فيه ريش. حاكم هلا دارج الريش. تشوفوا شو امان المحل. يعني المحل مسكر هورجيكم ومكرر البسطة مثل ما هي. هون في الجوجل وليكوا على فكرة مفتوحة. عم قلها لأمي شو رأيك أشتري وأحط له المصاري هون. يعني أنا بعرف قديش لأني سعرها. وحتى هون عامل نفس الشي، حاطط الشمس مثل ما هو برا ومترك كل شي رايح. فحبيت عن جد الأمان اللي هون موجود. طبعا اجينا هون نتسوق أنا وأمي نشتري أغراض للبيت. وكنت بتركيا فعليا ما عم لاقي جبنة الكيري بس وأخيرا لقينا.
شوفوا هاي جبنة الحلوم، احنا كتير بنحبها بصراحة. هاي جبنة حلوم مثل المشللة، وفي منها أصابع بيكون هلأ مش قد أصابع، احنا بناخدها أصابع كبيرة وأحسن يعني. هاي جبنة الحلوم اللي أمي كتير بتحبها وأنا بحبها بصراحة. تحطوها بالمي الساخنة عم بتصير مثل الأشقوان. فيه كل شي هالمحل. شوفوا هاي أنواع العسل كلها. هون في مربى، فريز، مشمش، كله. شايفين هون أنواع العسل، ما شايفين هون في شوكولا لوتوس وهيك أشياء، وهون في مربى وأنواع العسل ما شاء الله كلها. شوف هذيك قديش كبيرة، في كثير أشياء يعني. مثل ما شايفين هون في أنواع مكسرات وغير مكسرات، بهارات، شنو ما شاء الله. هون في كيك وحلو مع حلو، كلير. هاي كيك. هلا نزلنا من الباص انا وامي ولقينا هون محل بدلات، فرح فوت اتفرج انا وامي ونشوف شو في عندهم اشياء ونشوف الاسعار ونشوف كل شيء حتى الواحد يكون عنده فكره. شوفوا هون في بدلات بتجنن. البدلة شو حلوة، هي مسترة إذا العرس مختلط. وهون في فستان كمان كتير حلو كمان هذا. طبعا سألت على الأسعار حتى ليكون عندي فكرة. هون في فستان خطبة، هاي فستان كمان بس هدلاك أحلى، هذا كتير حلو. شوفوا كيف بيجي شكله، كتير حلو. وهداك Hangisi daha çok güzel oldu? لما صرعتها بالتشي كفتة عم تقلي جربيها لأن كل مرة بدي أجربها بكون موجوعانة، فقالت لي أمي خلص فوتي وجربيها، فهلا رح فوت وجربها. شوفوا كيف بتعملها التشي كفتة، شوفوا قديش ناعمة. احنا قد ما بنحاول نسويها بالبيت ما بتزبط معنا مثلها. İçecek bir şey ister misiniz? السوق مثل ما شايفين. شوفوا في هون محلات عربية مليانة. طبعا نحن لساتنا بداية السوق، لسه ما غمقنا لجوا، لسه بس نغمق رح تشوفوا شغلات أكتر وأحلى. طبعا في بدلات، عرائس شبابية عن جد، في أشياء بتجنن. استنوا رح أعطيكم ألقي نظرة بسرعة، بس أشياء خرافية. طبعا ببيعوك إياها كاملة، عن جد شي خرافي. شوف هذيك الكحلة، في شغلات حلوة. شوفوا في هون تشكيلات. شوفي في محلات شي كفتة. احنا كنا بواحد قبل شوي، بس في واحد نفسي اجرب المحل عنده، فراح ارجع اجربها مرة ثانية، بس كانت طيبة يعني، بس امي حبتها اكثر مني. كمان محل بدلات ما شاء الله، عندهم كل الالوان يعني، نقي واختار. شوفوا هون حلو، عم قلكن المحلات كلها محلات
عربية، وحتى في منهم بيكونوا كاتبين ارمات بالعربي. عن جد اشياء خرافية. شوفوا هون مثل اشياء بسطات ببيعون، شغلات انتيكا. هاي كل الشغلات انتيكا هن عاملينها على ايديهن. شوف هدول ببيعوا مصاري، عملة قديمة، بس ببيعوا عملة قديمة، خواتم قديمة، ساور مش غالي، مو تركي، قديم أبصر شو. ليك والله في عندنا محابس حلوة هو. هاد زي محبسي، بس هذا شبابي. شوفوا نفس المحبس، لو بعرف ياس محمد كان جبت له اياه. بدنا نفوت على السوق اللي اكثر عجقه، يعني وفيكم تقولوا شعبي اكثر، يعني بلشنا هون نغمق، فهون ببلش السوق يعني مليان محلات وهيك اكثر، فخليكم معنا. طبعا سمعت في واحد عم ينادي توت شامي، يعني بالتركي طبعا. جيت لعنده بس عشان اشوف، بدي اشتري الي ولامي كاستين. شفت هون صيصان ملونة، عن جد شي بضحك. يا الله شو حلوين. من الغزلة شي بشهر بدي اخذ واحد زهر. شوفوا شكله بشهي. وهلا هون وصل لنا الاكل، مثل ما شايفين طلبنا شاورما، هاي نفس الشيء واللي امي، وهون الصلصه البصري. شكرا. كان في 3 الوان، اللون الاحمر والازرق النهدي، فانا دائما بلبس هاي الالوان، فاخترت هذا اللون كثير حلو. كنت متمنية لو في منه اسود او ابيض، كثير بحب هاي الالوان بس ما في، فاخذت اللون الازرق. مثل ما شايفين على الواقع احلى بكتير، حتى في بنات بالمحل قالوا لي انه الازرق احلى بكتير علي طلع. شوفوا هذا ما احلى محل هدايا وما هدايا وهيك اشياء، بيعمل هدايا. هذيك المره فزت عليه بصراحه، بس انه خلص بكفي يعني، كل مره بنفوت على نفس الاشياء. شوفوا كمان هذا المحل بيعمل بقات ورد وبيعمل هيك اشياء، مثل ما شايفين بيعمل ورد وما ورد. بدي اتفرج. هون في مثل مكياجات وما مكياجات، شو مكياج. هون فتنا على بزورية، بس انا استغربت انه شو هاد، قام قالوا لي انه هذا كشك، فاتوقع هذا ما بتعمل تطبخه، بتعمله بالكبة او بتعمله مثل شوربة او هيك اشياء، بس انا مو مجربته، بس اول مرة انصدمت انه هيك شكله. شوفوا هون ان شاء الله فيها كل شيء كل شيء. امي شوفوا يا جماعة الخير، هاي الهاية من ذهب كيف ان شاء الله، بس يصير عندي بنت بجيب لها مثلها. طبعا بحطوا نقشة عليها، هن بحطوا نقشة عليها. هي مو كلها ذهب طبعا، بس القاعدة تبعيتها ذهب يعني اكيد، لانه ما فيها في ازرق وفي زهري، بس عن جد بجنن. ان شاء الله هاي لبنتي المستقبلية بنيجي من هون. شوفوا هذا الخبز، عن جد هذا الخبز بتركيا رهيب رهيب. مرحبا. في اشياء تخوت.
شوفوا كيف هدول المسابل. شوفوا هذا مسبل تاني، هذا مسبل ثالث. هذا معه بيجي برانس بس بيجي هيك بالنص. واي شوف والله لولانيات. مفروشات ما احلاها هون، بس هاي تبعون الحدائق الشي بجنن. بعدين لا تشوف. بدك هلا اجينا ناكل من عند هذا تشي كفته المشهور. شوفوا لي شي لما لذة. هاي بتضل قاعدة عنا على البلاد. شو لهيك تسطحتي بسم الله. شيلا شو تعي فوتي، تعي شيلا كم. والله ولا هون. احلى شي شوف لما تضحك شيلا، احلى شي لما تضحك قال لما تضحك قال بصير يحس بطنه. شيلا شفتوا؟ لما تضحك قال بتهز بطنه. شيلا شايفين بطنها كيف عم يتحرك وتمها مفتوح؟ شيلا